السلام عليكم سعيد. وعليكم السلام تبارك الحاج. واش تقول في ال vol test تاعك، الطيارة تاعك؟ الحاج ما عندي ما نقول، le fait اللي طار الحمد لله، هو راه c'est un bon signe، quelques réglages ان شاء الله ويولي خير من اللي كان باذن الحمد الله. لله، هذه بارك الله فيكم الحاج، بركة فيكم انتم. لا لا، البركة فيك كاع جماعة الناس. شكرا جزيلا. وبركة في فتحي اللي داروا vol test، au moins عرفنا ال problème تاعو. هيا راك.